السلام عليكم الدراري، صافا كلشي مزيان بخير. مبروك رمضان عليكم. اليوم عندنا النهار الثاني تاع رمضان في فرنسا، نتوما عندكم النهار الاول. كنفطروا مع العشرة تاع الليل، نو تسعود. كنتسحروا مع الخمسة الصباح، ولكن من الاخر ديال رمضان نوليو نتسحروا مع 4 الصباح ونفطروا مع العشرة تاع الليل. كتزاد ساعتين. دونك بغيت نكمل الفيديوهات اللي كنهضر فيهم على التريدين وعلى السايكولوجي في التريدين، ونهضر على كلكو زيتاب اللي كيخليونا نتخطاو داك التدمير الذاتي. هادشي اللي تنقول لكم دابا ماشي قريتو في دي ليفر، ومن بعد تابليكيه كتلقاه فري. نو بالنسبه لي كنلقاه فري، لقيت شي حوايج فري. نقولهم لكم باش بارطاجي معكم هاد المعلومه. تيقولوا غالبا الناس ولا الناس كنديروا نفس الاخطاء طول الحياه تاعنا، ما كنتبدلوش بزاف. ماشي كلشي، ولكن الاكثريه تاع الناس كتلقاه نفس التفكير اللي كان عنده. تلقى بزاف الناس تيفوليو. باغ اكزومبل كاين شي ناس اللي تيفوليو في ان نيفو، كتلقى شي واحد وفري على القضيه. كتلقى شي واحد نفرضو شي با انجينيور، نهضر لكم على الدومين تاعي، انجينيور في لانفورماتيك، و كتجي تهضر معاه في لانفورماتيك يخلعك. الدري كيخلعك، انت تلقاه مجهد بزاف، فهمتي النيفو تاعو طالع في هاد الدومين، دونك ناجح في هاد الدومين، ولكن اون فوا كتهضر معاه في دومين اخر كتلقاه تري بازيك، يعني انه ما طورش راسو في لي دومين الاخرين، وكيبقاو عنده نفس الاخطاء اللي كان تيديرهم في نعطيكم مثال اخر. باغ اكزومبل كتلقى شي عيالات كيقولوا لك راجلي كيضربني، ولا كتقول لك فرنسا، المهم في المغرب غالبا العيالات كيتزوجوا مره واحده. هنا في فرنسا كيتزوجوا بزاف خطرات، ولا كيتصاحبوا بزاف خطرات. دونك كتقول لك انا الرجال كاملين ما مزيانينش. حتى في المغرب تقول لك الرجال كاملين ما مزيانش، الرجال كاملين غدارين، الرجال كاملين تيتعداو على العيالات. كتبقى تعاود لك هذا الراجل، هاد خونا اللي كنت مصاحبه مع دار ليا كذا، هاد خونا كنت مصاحبه مع دار ليا كذا، هاد خونا كنت مصاحبه مع دار ليا. وفي الاخر راه ماشي المشكل في الرجال، المشكل فيها هي اللي كتاتيري، ماشي كتاتيري، كتقلب على هاد النوع تاع الرجال، كيعجبوها هاد الرجال، النوع تاع الرجال اللي دونك عزيز عليها داك التدمير الذاتي، كتدمر راسها براسها وكتمشي سي فغي. هادشي كتلقى حتى في المغرب، كتلقى شحال من وحده عزيز عليها اللي فرشخه، كتلقى شحال من وحده كتصاحب مع انت تتصاحب مع شي واحد اللي فرشخها، فهمتي، ويسلخها، ومن بعد كتقول لك فهمتي وضربني وكذا. وكاين كاع في الاخر اللي تيقول لك لا فهمتي، بحال داك المثال تاع نضربك ونخلي اللي يضربك. فوايي دونك كاين شي ناس فهمتي عندهم هادشي عادي، دونك يدمر راسو براسو، تلقى عاجبو الحال في حالته. بون جو بونس كو الفكره كانت واضحه، هي ان بنادم شحال من واحد تلقى له دي زابيتود تيديرهم حياته كامله، وما تيطرحش شي نهار يقول نبدلهم، وتيبقى في نفس لي زابيتود في حياته كامله، نفس الاخطاء بغيت نقول. دونك الانسان خصو ياخذ المسؤوليه تاع الحوايج اللي كيدير. الا كنتي في الماركت كدير دي فوت وكتعاودهم كل مره، خاصك تاخذ مسؤوليه، وما تقولش مابقاش تعاير سوا البروكر، سوا الزهر، سوا ولا سوا راسك، فهمتي، تعاير راسك تقول ومن بعد خاصك الانسان ياخذ مسؤوليته، زعما خصو يدير دي زاكت باش يخرج من هذا الفيلم. المهم توقع لي حتى انا توقع لي حتى انا ماشي يعني انا هادشي ما واقعش ليا،
دونك باغ اكزومبل تدخل بعض المرات شي بوزيسيون، دونك انت خديتي المسؤوليه تاعك، دخلتي شتي اون بوزيسيون، شتي اون اوبورتونيتي، تدخل ليها كتاخد المسؤوليه ديالك، ومن بعد كتشوف راسك كتخسر واحد الوقيته، اش يوقع لك؟ تتقول دابا غيطلع، المهم دابا غيتبدل المنحنى وغادي يطلع وغادي يربح، والواحد بقى تيعصبك، تقول صافي الله يعلم لك انت هاد الاخر صافي، كتمشي وتقلب كتقول صافي بغا يطلع ما بغاش يطلع، خلي مو يخسر تنخرج كاع، فهمتي؟ وتبقى عليك صافي، ومن بعد تتخسر، فهمتي؟ تقدر ما تخسرش النهار الاول، غيرجع داكشي يرجع كومون دير، يرجع البري المنحنى اللي باغي انت وتربح، ولكن النهار الثاني النهار الثالث ضروري غتخسر وغيتحرق لك الكابيتال ولا الكونت ديالك. دونك الانسان خصو يتعلم من الاخطاء اللي كيديرهم في الماضي، ويحاول ياخذ مسؤوليه، حيت تدخل شي بوزيسيون راك تاخذ مسؤوليه ملي كتدخل، وكتبقى عندك مسؤوليه باش تخرج، دونك تخرج بجميع العواقب. كنتي رابح على خاطر خصك تتعلم تخرج، امتى تخرج امتى تدخل، دونك هذه مسؤوليه تتخذ. ودونك الانسان في هذا الدومين خصو يكون عنده بحال يكون عنده واحد الكيت ديال تاع السيفتي تاع السيكوريتي، بحال شي واحد باغي يطلع شي جبل، ضروري يكون عنده فهمتي لي كورد العيبات باش فهمتي لا طاح يكون سميتو، يكون مهم يكون شاد ما يطيحش حتى لتحت، يزلق شويه، ماشي يزلق من شي با يطيح دي و شي با 30 ولا 40 متر صافي غيموت وغيمشي ليه. دونك سي باغي بور الدومين ديال التريدين، الا زلقتي زعما بديتي كتخسر، خاصك يكون عندك ان كيت سيفتي اللي هو الماني مانجمنت. هادشي نهضروا عليه في فيديوهات اخرين، نهضر على الرولز تاع الماني مانجمنت، شحال من بورسونتاج خصك تحاول تخسر، في المهم بزاف د الحوايج، شحال تاع الريسك خصك تاخذ. دونك هادشي غندير عليه فيديوهات اخرين وغادي نهضر عليهم. دونك الدراري رمضان، دونك الا ما عبرتش مزيان عرف رمضان كنتبوكا شويه مع رمضان، ولكن مزيان كنستغل الوقت بطريقه ايجابيه في رمضان. يلا الدراري، بيس كانابيس. تهلاو الدراري.